حكيم زياش، أشرف حكيمي، استغفر الله، أشرف حكيمي أحسن لاعب في أوروبا، أحسن لاعب السنة الماضية في أوروبا حسب تقديري الشخصي. ليس عثمان ديمبلي، لكن أشرف حكيمي كان يستحق الكرة الذهبية. هذه بدون نقاش وبدون أي جدال. صرح وقال أنه لا يستحق كأس إفريقيا التي تمنح بهذه الطريقة التي لا تليق بما قدمه المنتخب المغربي وما قدمه أشرف حكيمي وإبراهيم دياز، ومستوى التنظيم ومستوى لا يليق. أنا مع أشرف حكيمي أنه هذه طريقة مهينة للمغرب أنه يتسلم بها الكأس، ولأن المنتخب المغربي أخطأ حين أكمل اللقاء بعد خروج المنتخب السنغالي، فهو يتحمل المسؤولية، ويتحمل المسؤولية الطاقم الفني والمستشارين الذين لم يكن عندهم اطلاع على لوائح وقوانين الكاف، وينصحوا اللاعبين بالانسحاب. انسحب الفريق. هناك لائحة واضحة في القانون أن النقاط تمنح للمغرب، لكن الحكم لأنه كان خايف أن الأمور تأخذ منحنى آخر، قام بمواصلة اللعب، وكذلك لجهله. هنا ندخل في متاهة. الكاف أعلن أن المنتخب المغربي هو يستحق اللقب، والكأس في السنغال. كيف المنتخب المغربي 50 سنة وهو ينتظر في الكأس، وبعدها تأتي له بهذه الطريقة المشينة التي لا تليق. هناك من يقول إنها الكأس، خلي الكأس، إنها الكأس، ولو جات لقد أنصفونا والحق، وما تخليش الحق ديالك. لكن شوية احترام، شوية شرف، شوية لازم تأخذها بشرف، لأنك أنت أديت مشوار مع المدرب، ولو أنه فيه نقص، لكن كان مشوار بطل، كان أقل ما يستحق أن يتوج بالكأس وبالكرة الذهبية. لكن للأسف المغرب لم تجد. أنا كجزائري أنا نفرح لما المنتخب الشقيق يأخذ الكأس، نفرح، هذا فرح زيادة لكن للأسف المغرب لم تجد الناس التي تدافع عنها وتعرف القوانين وتتقدم. لذلك أنا مع أشرف حكيمي، لأنك لو كان عندك قوة المطالبة وقوة البرهان والقانون كنت تقدمه في اللحظة، تكون مستعد لكل السيناريو. ولو أنه السيناريو هذا غريب وعجيب، هو سيناريو غريب وعجيب، لكن مش من حق المنتخب السنغالي ينسحب. الانسحاب هو الهزيمة. أنت في ميدان، أنت في المواجهة، تواجه، لا تنسحب. مهما كان الحكم مخطئ، ومهما كانت قسوة التحكيم، ومهما كان، لازم تواجه، لا تنسحب. إذا انسحبت فالقرار الكاف هو 100% خطأ. لماذا؟ لأن المغرب أكملت المباراة ولم تنسحب، والحكم الآن مقاضاة الحكم ومقاضاة هناك وضع قانوني معقد لم يسبق، وأصبح كل العالم وكل الأوروبيين وتيريونري يقولوا لقد ظلموني في الكرة الذهبية في 2003، وأصبح روني يقول لقد ظلموني في 2010، وأصبح المنتخب الإنجليزي في 86 على لمسة مارادونا يقولون لا، يجب أن تمنح الكأس وهذا قانوني طبعا، وهذا يخلق سابقة في تاريخ كرة القدم سوف تزعزع كل ما بني وكل ما حدث قبل سابقة المغرب. إفريقيا الملعونة تأتي بكل السوابق والكوارث للأسف ماما أفريقيا تأتيك بمفاجآت وأشياء رهيبة، بعدما قلنا أن
الحمد لله. والمغرب واعطانا صفة يعني الدورات الأوروبية بالتنظيم والخضورة يعني النقل التلفزيوني كلش بيرفكتو، كلش بيرفكت. وفي الأخير جاء المنتخب السنغالي وأفسد هذا العرس التاريخي، وأفسد الحلم المغربي، وأفسد يعني على. هناك ناس عملت بصدق. هناك حارس المرمى ياسين بونو الذي أبدع، أشرف حكيمي، دياز، يعني كل اللاعبين، كل يعني المنظمين، كل يعني رابطة كرة القدم المغربية أبدعوا وقدموا كل ما. وأخيرا يعني يأتي قرار من المدرب السنغالي ويفسد كل هذا العرس الكروي الإفريقي. ولا ندري كم تنتظر المغرب مرة أخرى لكي تتحصل على الكأس. يعني هي نكبة، والنكبة الكبرى هي قرار الكاف. هي نكبة نفسية، هي فيها إنصاف، لكن إنصاف ماذا؟ بعد 90 دقيقة وشهرين الفوز، بعد 90 دقيقة وشهرين، 90 دقيقة وخمس دقائق، 10 دقائق، 120 دقيقة، لكن الفوز بعد. والكأس إنها في السنغال قالت لهم لن أعطيكم الكأس. الكأس أعطتها للجيش، إنها في متحف الجيش ويحرسها الجنرال السنغالي، جنرال سنغالي يحرس الكأس. يعني مستحيل أن تسلم الكأس إلا إذا يعني قاموا بصنع كأس أخرى يعني. وهذا ما عنده حتى معنى أنك تأخذ كأس من جهة أخرى، ما عندها حتى يعني صفة. لذلك والله يعني أنا مرضت من كأس إفريقيا هذه وما حدث فيها. أنا يعني كل مرة أتكلم يعني تسبب المرض هذا. يعني أكبر كأس إفريقيا يعني تكلمت فيها، ويعني دارت لي الغصة وريقي شاح. هي هاته للأسف، يعني للأسف الآن الأنسب والأجدر للمنتخب المغربي والأحسن لهم أنهم يقبلوا الهزيمة ويعطوا الكأس للسنغال. لأنك لا تريد نصف كأس ولا تريد نصف تتويج. أنت بطل، تريد تتويج بطولي. اعملوا بجد المرة القادمة، الكأس القادمة إن شاء الله. أثبتوا لكل القارة بأنكم تستحقونها. أثبتوا للعالم أنكم تستحقون الكأس وفوزوا به. ولو أنه ليست مستحيل بهذه التشكيلة، بهذا الحارس، بأشرف حكيمي، مازال يعني 28 سنة، مازال في عز الشباب. لذلك الأمل موجود للمنتخب المغربي، وهذه التشكيلة الذهبية هناك أمل موجود. أما أنك تأخذ الكأس والناس تحتفل في المغرب ولقد أنصفونا والكأس راح ترجع، هذا كله يعني هراء. لأن المنتخب السنغالي سوف يقوم باستئناف القرار أمام التحكيم الكروي الدولي. والتحكيم الكروي الدولي ماذا هو؟ تحكيم يرى أن المنتخب السنغالي نعم غادر الملعب وهنا تطبق اللائحة، لكن الحكم هو الرئيس الذي واصل المباراة، وانتهت المباراة بفوز السنغال، والمنتخب المغربي لم ينسحب. وليس هناك أحد لديه يعني كما يقولون القوة لكي ينصح، أو المعرفة لكي ينصح المنتخب. لا يوجد. ينصحهم ويقول لهم انسحبوا، ما دام المنتخب السنغالي انسحبوا وخلي نفوز وتطبق اللائحة الإفريقية أوتوماتيكيا، بطريقة أوتوماتيكية. لكن للأسف لا يوجد مستشارين، يعني هم تفطنوا لكل الأخطاء وكل يعني هناك بعض النقائص، لكن هذه يعني الحاجة الأساسية لم يتفطنوا لها المنظمين. وهو صعب، يعني أنا لا ألومهم لأنه صعب. هو السيناريو يعني هيتشكوك، يعني لم الكل يعني مصدومين، أوروبيين، اللاعبين في آسيا، في أمريكا اللاتينية، ميسي، رونالدو، كل الناس مصدومين. كيف؟ ماذا حدث؟ يعني في الأخير إذا أنت مشترك اشترك في القناة، خلي القناة تكبر، وسلام.